السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم صالحة. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بصحة جيدة باذن الله، وتقبل الله صيامكم وقيامكم. مهم اليوم غادي نقدم معكم واحد العصير سهل وبسيط، ولكن كيجي لذيذ بزاف. بسم الله على بركة الله. المقادير: عندي هنايا الفريز او الفراولة، السكر، عندي هنايا ورقة ديال النعناع، عندي هذا النعناع بيو، ديروا نعناع مهم عادي عندي دانونه ديال الفريز. غادي نمروا للطريقه ان شاء الله. غناخذوا الطحان ديالنا، غادي نضيفوا الفريز او الفراوله. يعني انا كنت حضرت بزاف ودرت هذا الشيء غير باش نوريكم الطريقه. يعني هو كيجي لذيذ بزاف، يعني بدون ما تضيفوا حتى شي ماده سائله اخرى، يعني الحليب ولا الماء ولا ما ديروا حتى شي حاجه، غير هكا كيجي عاقد وزوين بزاف. المهم كنقطعوا النعناع هكا عشوائي، غير الوريقات ما ديروش السيقان ديال النعناع، الوريقات فقط. غادي نضيف القليل من السكر، تقدروا تستغنوا عن السكر، انا درت فقط القليل. يعني اللي ما يحبش يدير السكر بلا ما يديرو، يعني الفريز هذا وقته راه كيكون حلو. غادي نضيف دانونه ديالي، كما قلت لكم راه كيجي لذيذ بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه، يعني منعش وكيجي خاتر ما نتوما كتشوفوا معايا. غادي نمروا ان شاء الله نطحنوا نتوما كتشوفوا، يعني غير بهذا الشيء غادي تطحن، يعني غيكون عاقد. يعني الا درتو بزاف ضعفوا الكميه، يعني درتو بزاف ديال الفريز غديروا حتى دانون تزيدوا. تحيدت اللقطه الاولى ديال الطحن، راني كنطحن دابا نتوما كتشوفوا معايا. ها نتوما من بعد ما طحنتو هاكي كيجي عاقد وزوين بزاف كما قلت لكم، خاتر، يعني كيجي خاتر ولكن لذيذ. ان شاء الله غنمروا للعصير الثاني باذن الله. العصير الثاني عندنا فيه السيترون او الحامض الاخضر، يعني كيكون خضر هكا، والبازيليك او الحبق. عندي انا هذا بيو اللي نغسلوه مزيان، وعندي السكر. يعني كنحاول ندير بيو حيت الحاجه ملي كنشربها هكا خضره يعني كتعجبني نديرها شويه بيو زرعتهم عندي هادو في الجرده المهم غادي من بعد ما قطعت الحامض ديالي او الليمون غادي ناخذ الخلاط، غنديروا فيه البازيليك ديالنا ونديروا الحامض ديالنا او الليمون. يعني هاد الحامض الاخضر عنده مذاق يعني جميل بزاف، ماشي بحال الاصفر، يعني كل واحد والمذاق ديالو. كيتواتى بزاف مع الحبق. وغادي نضيف الماء القليل فقط، يعني باش نقدروا نطحنوه. غادي نمروا ان شاء الله نطحنوه انتما كتشوفوا معايا. هو يعني كيتطحن جيدا، يعني من بعد غادي يتصفى. كما قلت لكم يعني كيجي هذا مزيان بزاف. الحامض فيه شويه المروره، ولكن مع السكر غيجي لذيذ. غادي نضيف الكميه الاولى ديال السكر، غادي نطحنو.
الان سايما بعد ما طحنته غادي نصفيه، وراه عندي الكميه الثانيه عاد غادي نزيدها ديال السكر، ولكن من بعد ما نصفيه غنصفيه معكم. نتوما كتشوفوا من بعد ما صفيته غادي نضيف السكر، غادي نضيف، انا ضفت دابا هذه الثالثه، يعني يجي سكر بزايد، يعني باش من بعد غادي نضيف له الماء، حيت هذا العصير كيكون كونسونطري، يعني بحال السيرو. غديري في الكاس شويه ديال هذا العصير وغتضيفوا عليه الماء، يعني كونسونطري. غتزيدوا له السكر بالزايد، يعني بحال هذا يترو ولا نص يترو، غادي تشربوا به حتى 4 يترو ديال الماء. المهم كيكون فيه المذاق زوين. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه، يعني صدقوني كيجي لذيذ بزاف ومنعش. هانتوما من بعد ما طحنت العصير ديالنا، ها هو هذا ديال الفريز وهذا ديال السيترون. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم يعني ويريقكم. وكنشكركم كاملين اللي معايا دائما، واللي غيلتحق بينا كنقول مرحبا به. وما ينساش جيم، وما ينساش يدير ابوني للقناه ديالنا بالطبع الا عجباتو. وكنقول لكم الى اللقاء، الى الفيديو القادم بحول الله.